اسمع، سمعتيني؟ غيرتي؟ ايه اخر لحظة، بس it's okay، كثير حلو. ليش غيرتي اخر لحظة؟ اخر لحظة. وحياة الله انت ما بتصير فاهمة. ما غنيتها منيح. لا بس غنيتيها كثير حلو. كنت خايفة لما تغنيها منيح، لما غيرت انصدمت انا. قلت عم بعمل هيك عم بعمل هيك. خلص ولا حتى اول غنية غنيتها منيح. ما سمعتك باول غنية. ما غنيت منيح. ما غنيت منيح ولا بالغنيتين، وما غنيت الغنية اللي كان بدي غنيها اصلا، غيرتها. غيرتها، غيرتها في اخر لحظة. أكبر غلط. صدمتني. كيف يعني كيف؟ كنا فايتين رح تغني غنية وغيرتها. منكم وعليكم. ليه؟ خفت. طب ونانسي كيف غنيتي؟ شو عملتي؟ ما غنيت منيح. غنيتي خيفاني يعني ولا نشستي؟ نشستي؟ لا ما في تنشيز، بس انه خيفاني؟ ايه. ما عليه. الأغنية الأجنبية ما غنيتيهاش؟ إذا بس خوف ما عليه. ايه غنيت شو؟ أنا في انتظار. أنا في انتظار. الحمد لله إنه إجتك فكرة على القليلة. تصوري لو ما كنت بدك تغنيها وما غنيتي شيء. كان صوتك يرجف؟ ما كان مبين، أنا كنت عم بسمعك إنه بيرجف. أنت ما غير صوتك؟ أبدا؟ بس أول شيء أول ما دخلت موجود، بس بعدين أخذت على الجو. طبيعي طبيعي. it's okay it's okay، ما صار شيء، ما صار شيء خلص. هون هون. روح. ميشو. ايه. طب الأغنية الثانية بحثت كمان عليها؟ كل شيء يا زلمة، كل شيء. فوق الكاميرا. ما صار شيء وحياة الله غنيتي حلو. بس بتعرفي شو أحلى شيء؟ إنه إجتك فكرة. كان بدك تغيري بس ما إجتك فكرة، ما تزعلي. أنا عن جد ما كنت عم مثل تحت. كان مبين إنه كنت عم شو بكي؟ نبدأ. اللي هذيك شو بكي؟ شو بني؟ شو عم تسألني شو بني؟ ما عم تسألني شو بني؟ ليه عم تضحكي؟ ما عم عم بتضحك لأنه معصبة كثير. ما أنا كمان. ما تفكري. إيه بس مش قدي. ما تفكري. ما تفكري، ما تعصبي حالك. ما تفكري، ما تفكري، قولي أنا هيك عم بقول هلا أنا nominé ومش فرقانة معي. أنا هيك عم بقول. لك أنا ما بتفرق معي ال nomination. شو عم تعمل؟ ما وقفت على ال nomination، أنا ما عم بحكي عن ال nomination. عن شو؟ بزعل على حالي. طيب ما أنا زعلان على حالي. ما تفكري، ما تفكري. ما تخلي هالشي يأثر، ما تفكري، ما تفكري. بتعرفي شو آخر شيء توقعتوا تعمليه؟ غير الغنية. آخر شيء كنت بفكر فيه تعملي. شفتك انصدمتي حياتي. عادي عادي، غيرتيها، عملتي نشستي شيء. بعرف كيف انا عملت لما بلشت تغني انصدمت. ما في تنشيز، في خوف. مبين الخوف مزبوط. اكيد مبين. انا كان مبين، ما كان مبين، انا كنت عم بسمع ما كان مبين، هي لانه كنت خايفة، كنت حاسه بحالها. كان قلبي عم يطلع ويفوت. انا كمان، انا كمان كان هيك هيك. اقوى مرة دق فيها قلبي بحياتي. بس مش خيفان، ما بعرف ليه، يعني واقف بدي غني عادي بس قلبي بوم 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 بوم، ما في رشفه، ما في شيء. يعني في قصص مناح كانوا في بغنية اللي كان في غلطة وحدة لا لا. بالطلعة، في طلعتها ما نشستها بس كانت خوف. ما رح فضي الشنط. لا ما تقولي هيك. شفتوا شو حكيوا؟ ما حكيوا عني هلا لنزلون. ما في حكي. ما تقولي هيك.